طرد همسة ماجد وبنتها بينة من ملعب البصرة، ملعب جذع النخلة، من مقصورة الشخصيات المهمة، شخصية الVIP. مرحبا متابعينا الجديد بالقناة، خلي لايك واشتراك وفعل الجرس حتى يوصلك كل جديد. طبعا طردوا همسة ماجد من المنصة المخصصة للإعلاميين وخروجها من المكان بعد محاولتها الدخول بقوة. دليل هذا واضح على أنه اللجنة المنظمة صححت الغلط وسمعت للشارع وللشعب العراقي اللي ما قبل أنه همسة ماجد تكون موجودة بالمقصورة اللي خاصة بالشخصيات المهمة، الشخصيات الرياضية، أصحاب الاتحاد أو السياسيين أو الإعلاميين البارزين اللي عندهم باجات ومخصصة بس إنه يحضرون مباريات خليجي 25. وهذا الشيء يدل على إنه هي ما مرحب بيها، وهي دخلت بواسطة أيمن حسين المرة اللي فاتت وكانت تستفز الناس إنه دخلت وهي شخصية مهمة. لا، لأنه الناس كانوا رافضين إنه أنت تكونين موجودة، ولأن أنت تعتبرين مو واجهة مشرفة، فما رادوش تكونين داخل مقصورة ملعب جذع النخلة في البصرة.